عسلامة الناس الكل. صارت لي cas توا غريبة شوية، لأن déjà روحت ترشقت بالحق بالرسمي، حبيت نهبط الفيديو ذي نفرغ فيه قلبي. طلعت مع تاكسيسي توا، احنا نحكيو على اجواء العيد وكالفازات الكل، قعد وقام وقال لي: وقتاش يخطاونا الهموم الجامدة كانوا نزحوا الريف يروحوا، خليهم يخطاونا، خل تفرغ البلاد وخلينا نقعدوا جريبة صافين ودرش. بالله قل لي ولد الحلفاوين، جد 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 بوك من باب سويقة، هناك من القصرين ولا من تيلا ولا من سوسة، ترجع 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 تلقى روحك اصلا عندك عرق ماهوش من تونس. شنية تخلقت ولدت في قلب العاصمة؟ يا ولدي يزي، وراكم تحقروا في العباد. راني بالرسمي راهو شيء نبقى، راني déjà تعرفت نويت تاكسيتي هذا على ال mentalité الزبالة نتاعو. تي عنده جار تاكسي يسوق فيها ويتمقعر وينبر على العباد ويختارنا ويبعدونا. تي شي بكبه بالله، واحد كيفك تتنبر على العباد وتقول درا شنيا. احشموا على رواحكم. نحكي على catégorie معينه، راه message هذا catégorie معينه. راه قولوا لي بليك العباد البرجوازيين اللي جايبينها بالرسمي مش normal ولبس عليهم وعندي ما من نابه مسرقه وسقط على روتي منين؟ شنو باش نكذبوا على بعضنا؟ منين نجيبوا فيه؟ قدروا كالعباد بالحق اللي تعبت، اللي بالرسمي تجيك من باجة ومن القصرين ومن تيلة وعلى 10,000 فرنك اللي انت تبدا هكا باش تقشف باش تموت باش تمديلها، تبدا تقول عليك عامل عليها مزية، تمديها وترميلها في وجهها. وكان هذه كان ما اضطرتيش، كان لقيتها ما غسلتلكش السورية ولا الخمج والسخط نتاعك وانت تروح بيلة وحالتك حليلة وهي تنظف لك في وسخك. احشموا على رواحكم كي يختاركم كالعباد الزواولة هذوك اللي قاعدين انتم تنبروا عليهم وعبوا البلاد ودرا شنيا شنيا. قولوا لي انتم، قولوا لي شكون بيكم، شكون باش ينظف لكم خماجكم؟ بلاد كاملة تقف كان يختاركم كالعباد البسطاء هذوك اللي بالحق يجيو على قوت اولاد وعلى قوت بنته باش يعيشهم. احشموا على رواحكم راهو ياسر، خلينا نعيشوا لحمه واحده، خلي اللي عنده يعطي. توا بالعكس، اللي ما عندوش ولا هو اللي يعطي، اللي ما عندوش يبدا عنده دينار، والله شفتها قدام عيني، يبدا عنده دينار يمشي يمد الواحد يطلب ويقول يا ربي تفرج عليا، خرجوا على صحتي. واللي عنده مليارات تلقاها هكا على الدنيا باش يموت. ما كي باش تموت باش تاكل سخط على راسك، ما باش تاكل تمشي لجهنم تتشوش غادي. شنو نكذبوا على بعضنا؟ تيحش ما عادش تحقروا العباد، ما عادش تحقروا العباد، ما عادش تحقروا العباد، عيب عليكم، عيب اللي تعملوا فيه، راكم وصلتوا l'état ça y est مرضتوا انتوما، ما عادش فيكم دواء. شنو تحقر في عباد معناتها زويزة يخدموا على رواحهم عياشة مساكن يسخف تلقاه حالته، والله نبكي يعني اقسم بالله نبكي، تلقاه مسكينة تبيع في كعبات سردينة هالصباح في الشمس الزرقاء عليها والعرق، شكون باش يشري من عندها؟ وتقول لك ليه وما نسرقش وما نعملش الحرام وما يسالش، وانتوما تلقاكم السخط والهم على ريوسكم والبالع وبالع واللي نهار كامل سهر وهاني خارج وهاني عايش وهاني وكل بنات كل بنات راهم معقدوني. non non، اني ما نمشيش نسهر فيها البلاصة هيك، والله معبيه ياسر بالجبوره. ما فيك تحكي مع واحد كسرين يعمل لي نية والله انتي، والله انتي يا جبري، والله انتي يا بنت العالي ولدي يحشم. شنو باش تولي وما شنو باش تولي نكذبوا على بعضنا؟ انتي راكم صفر، راكم بالحق شعب كامل يعاني. شكون اللي فينا لقيتو الشيخ بالرسمي؟ كان العباد اللي في حتى تلقاه لاباس عليه، لاباس عليه على الاخر، تلقاه في الهم على والغزور وتلقاه stressé وماهوش لاباس، ونهار اللي ياكل راسه ويموت ياكلها في راسه وهو فلوسه يقعدوا يتعارك عليه فلان وفلتان. اللي كان زوالي مسكين وقت تشوف الجنازة نتاعو تلقاهم يبكيو عليه بالقلب، خاطر ديك ما هي فيهاش مصلحة، خاطر معرفتهم بيه ما فيهاش مصلحة. donc يزيو يزيو، ما عادش تحقروا بعضكم. احنا كي تولدنا كي ولدونا ما قالولناش راهو هكا احقروا وهكا ما تحقروش وما تحكيش معاك وما راهو عيب. احنا اللي خلقنا ربي باش نتكونوا وباش نكبروا باش نعملوا حاجة تصلح، مش تقوموا تحقروا فيكم ودرا شنيا. راكم بالرسمي ما جيتوا حتى شيء. افهموا افهموا، كان يخطوكم العباد القليلة بزاف هذوكم راكم ça y est مشيتوا حبست البلاد وكليت بعضها وما عادش فيكم حتى هذيك l'essence اللي باش تصبوا انت في الاربع جيل اللي عندك ما تلقاش شكون يصبهولك. احشموا على رواحكم، فيقوا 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 فيقوا، راكم بالحق mentalité زبالة. نحكي على catégorie معينة، s'il vous plaît. امان امان، جاي عيد، اللي ما عندوش مسيلش، اللي ما عندوش يا خويا اعطيوه، اعطي من نقعد اني ما نعيطش نمدلو، خليه يفرغ صغير يفرح صغيراته. علاش الهم والسخط على ريوك؟ احشموا على رواحكم، احشموا، راكم ياسر كثرتولا، راه عملتوا العار، عملتوا العار. احشموا على رواحكم، احشموا بالحق. ان شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل. ان شاء الله بالحق اللي ما عندوش يولي عنده، واللي عنده يولي كريم ويعطي. و message هذا catégorie معينه، ما تشعلوش فيا كيما المرة اللي فاتت حتى بداو تسبوا فيا، خاطر نعرف التونسي راه ما يعجبوش العجب، هذه حاجة من غير ما تخمم فيها. وان شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل، وان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالخير وبالفرحه، وتقعد تونس لاباس وكلنا لاباس وكهو. سلامه.